انا شفته هو ينشل ميه من البير وانت جيتني وراه ودزيته. لا يا رويشد، لا يا ابن الحلال، خاف الله منك وفوق، لا تحملني ذنب انا ما سويته. انت تدري، انت تدري يا جربوع انه طارش صديقي ورفيق عمري، شلون ادزه؟ شلون اوقعه في البير؟ لو كان مثل ما تقول ما عدت به وذبحته مشان بعير مختلفين عليه. انت ما سمعته يا جربوع امس ويهدد فيه؟ اي سمعته، والعرب كلهم سمعوه ويقول غير اذبحك يا طارش مثل نعجة. بعد وش مستني؟ لا ما تاخذ حقك منه، ولا دم اخوك مو غالي عليك. لا تسمع كلامه يا جربوع، لا تسمع كلامه، هذا يريد يوقع بيننا. انا صحيح امس سمحته كلامه وهددته، لكن كنت زعلان، كنت زعلان وانت تدري اني بسويها. اكيد سويتها يا نبل، سويتها، انت تدري اني بسويها، سويتها وذبحته. يا ناس، يا رجل، يا رجل طارش زلفت رجله ووقع بالبير. خلنا الحين نطلعه وبعدين نتفاهم. الحين ودك تطلعه بعد ما مات، بعد ما ذبحته؟ هاي شبريت يا جربوع، خذ حقك منه، هذا كنت تزلمه. وقف يا نذل، وقف يا الخاسي، وقف يا نذل، وقف يا نذل.